يا شادي. صباحك رب العباد كل عام وانت بخير. لي 11 سنه بسحر، والتسحير تاعي فيه قبول للناس، وغير هيك انه احنا صارت الناس نستني على اجل التسحير. ثاني بند انه في قبول للناس انهم يستنوني لاجل التسحير، تمام. وغير هيك انه احنا يعني بيعمل جو يعني مريح وجو لطيف بين الحارات والمخيمات. تسمعش صوت مصحرات بيكون عندك في رمضان في نقص. البهجة كلها يعني لما تسمع صوته بصير بهجة عند الناس انه في من طقوس رمضان. وحد الله وحد الله، عيسى نبي وموسى نبي، واللي يحب النبي صلى